سبحان الله بارك الله. طيور مهاجرة تطير بسرب وتنزل بسير. يا سبحان الله. هي الآن بقرب حوالي خمس أقدام. سبحان الله بارك الله. سبحان الله. سبحان الله بارك الله. سبحان الله. لا إله إلا الله لخلقه. سبحان الله وبخلقه. مع غروب الشمس ستستبيت هذه الطيور في هذه الأشجار المقابلة لي. الملايين من الطيور المهاجرة، الملايين. سبحان الله. ما أجمل هذه